نتسناو الناس يلتحقوا. مساء الخير عليكم. نتسناو الاخوان والاخوات يلتحقوا ان شاء الله. مرحبا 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 بكم. واخا شويه عيانه بالعمل، ما مش خساره فيكم، مهم مش خساره فيكم. واخا الانسان كيكون عيان مش خساره فيكم. هدى مرحبا اختي، مرحبا بك. نتمنى الاخوات يلتحقوا ان شاء الله. مساء الخير عليكم. بالعكس مرحبا والف مرحبا. نتمنى نكونوا عند حسن النظر، حسن بالعكس كنتعمد نديرو في هذه الصفحه لان كيكونوا فيها رجال وعيالات باش يستافدوا الكل ان شاء الله. مساء الخير عليكم البنات. نتمنى الاخوان والاخوات يلتحقوا ان شاء الله. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كل 15 يوم كنديروا واحد ريسونتو ديال داكشي اللي كيدوز. مساء الخير عليكم كلكم. نتمنى تلتحقوا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. في انتظار البنات لا فالوتاسيون ديال كلينيكا. ممكن في انتظار الاخوات ان شاء الله باذن الله. مساء الخير. الموضوع ديالنا اليوم ان شاء الله بسهل الله شنو هما العواقب ديال لادينونشا. وعليكم السلام ورحمه الله. شنو هما العواقب ديال لادينونشا اللي كتعمل، شنو هما وعليكم السلام حبيباتي. هاكولا نائبة الجمعية، مرحبا والف مرحبا. مساء الخير عليكم البنات. شلافاطه كي قال داك السيد، شلافاطه. مساء الخير. العواقب ديال لادينونشا اللي كتوقع، حنا كنعرفوا نزيدوا واحد دوي مينوتي على ما يوصلوا الاخوان والاخوات ان شاء الله باش تكون الافاده عامه ان شاء الله باذن الله. الهدف من هاد اللايفات هادوما غير الاستفاده. الله يخلي اختي عزيزه لينا. جزاك الله خير اخويا حميد، بارك الله فيك، شكرا لك. حنا خويا الهدف ديالنا في هاد اللايفات هادو غير باش نعطيو واحد التوعيه للاخوات والاخوان، وكل ما كانوا العائله مجموعه، الله يحفظك ليا الزين ديالي، كل ما كانوا العائله مجموعه هذا هو الهدف اللي كنقوموا به. لان الجمعيات الحمد لله راه كثار وكل واحد كيقوم بالعمل ديالو. كي درتي مع ضيافك سربيتهم بالزربه، سربيت كل شيء، سمعت كلامك، تعرفين راه كنسمعك. باش عطيت الكلمه خلاص خصني ندير هذا اللايف باش ندير هذا الريسونتو، لان قبل ما تجيو حالات اخرين، قبل ما نوصل حالات اخرين، داكشي اللي شناه بغينا نعطيو الريسونتو ان شاء الله. كنعرفوا كل بيت وكل عائله ما كتخطاهاش مشاكل،
كنا كنقدروا نوقعوا في مشاكل زوجيه، مشاكل قصير، مشاكل اطفال، مشاكل مراهقين. كنا كنقدروا نديروا اي حاجه، اي حاجه كتوقع كنوقعوا فيها. المشكله هذاك التصرف اللي غادي نتصرفوا عليه به من بعد شنو هو، لان احنا باش التصرف اللي كنتصرفوا اش كنديروا. اول حاجه ولينا كنفكروا فيها خصوصا في هاد الغربه هذه، غنهزوا التليفون لما غتعيطي. لا غتعيطيش لصاحبتك ولا اختك، لان كمغربيه وكنفخه يعني ما نرضاش ان صاحبتي تسمع بيا، كنلتجئ للبوليس. انا معك ما عنديش مشكله. فاش كتلتجئي ياك بعدا كتلتجئي للبوليس انا ما عنديش مشكله. التجاء لك البوليس تحيه مكنسيه حر. الله يحفظك، الله يحفظك اختي سميره، الله يحفظك، الله يحفظك، الله يكبر بكم وكبر مكناسيات فاسيات، كنا مغربيات الحمد لله، الله يكبر بك. حنا فاش كنرفعوا هذاك التليفون كنهزوه، واش 113 112. اختي كاينه واحد، الا ما قريتش الميساجات كلكم نعتذر منكم، لان انا كي قال مولا راه ستامبيت غير كوديت شي واحد فيه تقريبا واحد 82 ورقه. غنعطيكم غير ملخص على الشكوى. كانت بغات تنتحر، الحمد لله راجل عتقها، عندها بنت عندها 7 سنين باقا في السبيطار وبنت جا وداوها. سمحوا لي بغات غادي نجاوبك على السؤال. كل ما جاوبتكش حاولي تصيفطي لي في الخاص قبل ما نكمل اللايف. الا ما جاوبتكش اختي حاولي تصيفطي لي في الميسنجر باش انا نعاود نعرف المشكله. المهم نرجعوا للمشكل ديالنا. كيهزوا التليفون كيعيطوا لتشينطو 112 118 113. نتوما الارقام اللي بغيتو تعيطوا لهم عيطوا لهم، ما كاين حتى شي مشكله، نتوما احرار. ما بقاش في 118 او كتهز كتدي صاحبتها، كدي ايطاليه مغربيه، كدي اللي بغات، كتمشي كدير الشكوى. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته اختي فدوى. كندير الشكوى، ما كاين حتى شي مشكله في الشكوى. الشكوى واش شكوى ولا دينونشا، لان كاينه كيقول لهم الكوارعله وكاين لا دينونشا. هذيك الشكوى اللي كتقدمها، كانوا زمان كنا كنديروا الشكوى كنتسناو كدوز للمحكمه الجنائيه على حساب الا كانت فيها، لا كان فيها العنف ولا كان. هما دابا ولاو كيعزوا الشكاوي، كيعزوهم باش كيعزوهم بشواهد طبيه. غتقول لك انا ما مضروباش وصيفطوني درت شهاده طبيه. سي ما مضروباش وصيفط دير شهاده طبيه. عرفتي علاش؟ لان بغاو يطبقوا عليك الماده الحمراء. الماده الحمراء شنو هي؟ الكوديتشي روسو. كوديتشي روسو المسطره القضائيه اللي هي كانت صدرت 19 لوليو 2019، النمره ديال 69، ووافقوا عليها في البريمير ديال اغسطو ديال 2019. لان قبل كنت كندير لا دينونشا، كنت كنقدر نفكر على خاطري، كنت كنقدر نمشي نسحبها، وكنقدر شكرا اختي الله يجازيك ما عنديش النمره. دخلي عندي على الميسنجر ونخلي لك النمره ان شاء الله بعد اللايف. الكوديتشي روسو دخل. شنو هو الكوديتشي روسو؟ كيقولوا هما المسطره الحمراء. هاد الكوديتشي روسو غير بقات ديما نفسها الماده الجنائيه، الماده اللي كتخص بالمعنفات، غير هي نقولوا حنا زادوا فوق منها واحد النقطه ديال سرعوا في الشكوى. انه خلال مجرد ما كدير دينونشا 3 ايام كيوليو عاودوا يسمعوا لها، كيعاودوا يكونفيرميو ولا دينونشا، كيزيدوا يكونفيرميو. علاش حنا غنوصلوا العواقب؟ غنعطيكم بعدا علاش انطلقنا للشكوى. هاد الشكوى هذه اللي كديريها نتيا، كتبغي تذكري الدراري ما كتذكريش، كتذكري راسك، تضربتي ما ضربتيش، انا ما فيها حتى شي علامه، غيطلبوا مني غنمشي للسبيطار غندير سيرتيفيكات لوبيطال وانا ما فيها حتى شي علامه. راه ما فيك حتى شي علامه نتيا. لكن انا كميديكو فاش كنشوف داك المراه جايه عندي وجايه بواحد الكوديتشي روسو، يعني انا مصيفطني الكارابينيير ولا دايني البوليس ولا دايني، كيولي اشنو هاد السيده هذه خصني نطبق عليها مسطره الماده الحمراء اللي هي دخلت في حيز التنفيذ في نوفي اغسطو 2019. شنو حيز التنفيذ؟ يعني نقولوا حنا بحال اللي سرعوا في الاجراءات القانونيه ديال المعنفات، معنفه نفسانيا، معنفه جسمانيا، معنفه حتى يعني نقولوا حنا التعنيف ديال القاصر تاع الامور داكشي ديال السيسواليتا، الحياه الجنسيه. هادو كلهم هاد المواد كلهم دخلهم في هاد الماده الحمراء. انت مجرد ما كتوصلي للكارابينيير يا البوليس يا كنطلب منك انك تمشي ديري السيرتيفيكا. هاد السيرتيفيكا باش كنعزز داك المحضر اللي غادي نقدمه انا. اول حاجه كيخرج عن طريق جوج، كنقولوا حنا جوج خطوط. خط
الجنائي وخط القاصر. يعني راه كتنطلق لك جوج شكاوي، ما كتبقاش الشكوى عندك، كينطلقوا جوج شكاوي. الشكاوي الاول القاصر شنو هو؟ الشكوى الجنائي على حسب الحاله النفسيه ديالك، على حسب التعنيف، على حسب السيرتيفيكا ديال الطبيب اللي خلاها لك. هذه الاولى. باش انا، لان راه هما في الاخر تيقولوا راه جوج طرقان راه غيأدوا في طريق واحده. شنو هي؟ لا البينالي ولا المينوري راه خدامين كلهم لصالح ديك العائله، نقولوا حنا لا بيرسونا اوفيز، هذيك السيده المعنفه. هذيك السيده المعنفه خص لي ياخذ لها حقها. انا باش ناخذ لك حقها كبوليسي كنطلب نعجل. انا مجرد ما غادي تجي المحضر ومع السيرتيفيكا كيدخل في داك الماده الحمراء اللي هي كتعجل الاجراءات القانونيه، كتعجل ان البوبليكو مينيستير، نقولوا المدعي العام تحرك البوليسيه، تحرك لوبيتال، غتحرك السونتر انتي فيولنسا باش يقلبك على البوست، غيتحركوا. هاد الناس كلهم خدامين على من؟ خدامين عليك نتيا اللي جيتي ديك اللحظه وتصرفتي. فين كتقول لك لا اختي راه جابوني للدار وحطوني، واخا جابوك للدار وحطوك انت، راه في ديك اللحظه اللي درتي لا دينونشا وديك اللحظه اللي خرجت لا دينونشا راه هما جا لا براتيكا بارتيت، راه ما كتسناكش انت ولا كتسناني انا، لان هذا قرار مشى على ايطاليا كلها. انا كنهضر على الناس المعنفات في الديار الايطاليه. ونافولتا اللي كدار هذاك، نقولوا حداك الشكوى كتاخذ لا نقولوا هما لا ميزورا، كياخذوا الميزورا يعني الاجراءات القانونيه باش يحميو داك لا بيرسونا وفيزا، داك السيده المعنفه. هذيك السيده المعنفه باش غتحمى بهاد المساطير. يعني انا الشكوى ديال البوليس ولا ديال الكارابينيير ولا ديال غادي السيرتيفيكا د لوبيتال، غادي نحاول نصيفط لها الفيا، كتعجل لان انتري جورني الماكسيموم تري جورني. ديك السيده خصها اعاده استماحه واعاده استدراجه واعاده طرح الاسئله ديالها. علاش؟ لان خلاص دخلت في المسطره الحمراء اللي هي كنقولوا طلبت الحمايه ديالنا حنا. انا لالا او خويا او اختي، انا كنهضر على النساء المعنفات. هاد المساطير كلها تطبقات وهاد الناس كلها تحركات، وكتجي الاخت بعد ما كنديروا هاد الاجراءات القانونيه كلها، لان هي كدير لا دينونش وكتمشي بحالها. انت كديري الشكوى وكتمشي. نو، راه في الناس اللي ما في الناس راه بدا الارمات. علاش؟ خصوصا انا ما غنعرف لان عندك القاصر في الدار معاك، وان هذا القاصر واخا تقولي لي ما حضرش، كان مخزون في الدار، كان راقد في بيت النعاس، ولا كان مع صاحبتي، ولا كان حنا عاقوا بينا حنا كجاليه عربيه بصفه عامه. ما تقولش انا مغربيه، تنقول جاليه عربيه عاقوا لان مابقاوش كيبغيو يحطوا ولادهم، خوف عليهم من لاسيستانس ولا من السيرفيس ولا. اولا هذا السيرفيس هذه ماهيش وحش، السيرفيس موظف. مادام انا مراه تعنفت وماشيه طالبه بحمايه وحركت وعارفه راسي بلي ان من 2019 مش الشكوى ديال 2018 والشكوى ديال 2017 انا بيولا ستيسا، ودخلت عليها واحد المسطره اللي هي الماده 69 رقم 69 اللي زادت استعجلات وزادت تحركت في المساطر اللي هي كانت قبل. المساطر ديال النساء المعنفات في الديار الايطاليه كانت قبل. شنو الجديد فيها؟ الجديد فيها انها تعجلات. شنو باش تعجلت بالمسطره الحمراء. المسطره الحمراء وهي هذه الماده هذه اللي تتقول. علاش؟ لان طالبوا بها واحد المجموعه ديال الهيئات الجمعويين كيقولوا حنا السيدات ما كنفكوهم حتى كيتقتلوا. الوغ علاش انا هاد السيده فاش دير لا دينونش خصني نحميها، خصني بارتي لا ميزورا ديالاش ديال بيرسونا اوفيزا. الوغ اختي فاش انت حنا اليوم الموضوع ديالنا عواقب ديال لا دينونشا. انا بعدا غنشرح لك لا دينونشا شنو هي بعدا اول حاجه، وشنو ورا. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. وشنو ورا هاد لا دينونشا؟ اوكي. الوغ انا عندي ولد، عندي بنت، عندي 14، عندي غنعطيك حتى الاعمار، هما حتى الاعمار اللي غادي يبقاو يسمعوا لهم. الوغ انت فاش كديري هاد الشكوى وكتحطي هاد كديبوزيتيها يا عند البوليس يا عند الكارابينيير عندي وكتبارتي، انت جا تحطيتي في واحد الخانه ديال النساء المعنفات، وليتي الميو كوماندو. شنو هي الميو كوماندو؟ اختي غيديوها. محاوله انتحار ما عندكش فين هذيك محاوله انتحار. سمحوا لي غنجاوب واحد الاخت راه كطرح واحد النقطه. محاوله انتحار، محاوله تهديد، محاوله تعنيف، هاد النقاط اللي غنهضر عليهم المره الجايه، الطريقات اللي هضرت عليهم وغنعاود نهضر عليهم علاش كيديو الدراري هما هاد النقاط. واش انت درتي محاوله انتحار وانا غادي واخا يكون الاب
الاب حتى هو عنده لا ريسبونسيبيليتي 50%. تقولي لي كان في الخدمه الورا مع هاد المره ما وصلت لمحاوله انتحار الا ودخلت سوتو ستريس. سي دخلت سوتو ستريس. هاد السيد هذا ما لاحظش هاد الستريس كله. ما تقولوا لي لا كان السيد خدام الله يعمر راس العام تخلي هاد السيده بغات غير واحد الاخت راه جالسه كتعاود. اختي فاش انت كديري كتدخلي سوتو ستريس هاد السيد الزوج ما كيعرفش بلي السيده راه مريضه. السيده راه خصها واحد الدكتور نفساني باش تعالج. ولا حنا بالنسبه لينا كعرب الدكتور النفساني عيب؟ نو مش عيب. دكتور نفساني كيخليني نخوي اللي ما نقدرش نخوي لصاحبتي او اختي او علاش؟ باش انا كنرتاح نفسانيا وكنعطي واحد النقطه ايجابيه لا فامي ديالي. الا كنت انا حاسه براسي دخلت هذا من النقط اللي كيديو عليها الدراري. واش انت درتي محاوله انتحار وانا كقاضي غنخليك نامنك على القاصر؟ نو ما نقدرش. انا كنجاوبك كاسماء ديالهم بحكم معامله معاهم. وعليكم السلام. الورا حنا هضرنا على النقاط ديال الشكوى كيفاش انطلقات وفين وتوصل. الاخوات الله يكثر خيرهم بعد هذه المده كلها اش كدير؟ كتهز في اللي كتهز كترجع للزوج، في اللي كتقول تخبر انا نخبر حقا انا نخبر في السوشيال ولا حقا ما جاتني حتى حاجه وغنرجع. ما عندناش مشكل اختي، انت حره ترجعي حيت انت ماجوريني. بالنسبه للقضاء الايطالي انت بالغه راشده عندك حق ترجعي. انا ما عنديش مشكله فيك. انا مشكل فاش؟ مشكل في المينور اللي معاك. اختي كاينه واحد البنت فينا اي اختي خليو لي في الخاص وانا غادي نجاوب ان شاء الله. المشكل مش في انا كنهضر عليك كبوليسي. انا البوليسي ما عنديش علاقه بك. انا البوليسي اون فوا كندير لك لا دينونشا وكندير لك الشكوى كنصيفطها يا جنائيه يا قاصر، انا تما المهام ديالي تسالى. اون فوا كتوصل المشكله للمحكمه ديال الجنائيه كتبدا الاجراءات الجنائيه. علاش؟ اللي كيكون فيها تعنيف، كيكون فيها الضرب، كيكون فيها الجرح، كيكون فيها قذف، كيكون فيها السب، كيكون فيها هذا كله كتدخل فاش في القضيه الجنائيه. السيد خصو يتعاقب على داكشي اللي خرج من فمه او هزيت يدو او غنرجعوا لمحكمه القاصر. تقولوا لي شنو علاقته؟ انا اتحرك لمحكمه القاصر لان القضيه فيها قاصرين كانوا في الدار. انا خصني هاد القاصر شكون اللي غيحميهم؟ وكنعاودها وكنكررها. كيقول لك لا حقا بان كاينه الاخصائيه الاجتماعيه خدات الاقوال ديالنا. ما عنديش مشكل متعامله معنا سونو داكوردو ما عندي حتى شي مشكل. لكن واش هضرتوا مع حمايه القاصر؟ ما هضرتوش. لا تيتو لا مينوري هضرتوا معاه؟ تيتو لا مينوري هضرتوا معاه؟ نو. هذيك هي المشكله. انا الاخصائيه الاجتماعيه كتعتبر صله وصل بيني وبين حمايه القاصر وهما بجوج كيصبوا في نفس المكان اللي غادي هو القاضي ما كيعرفني لا انا لا انت لا غيري. كيعرف شنو غيجي من المحامي ديالك، كيعرف شنو غيجي. هادو هما الاخوات اللي قررتوا ديروا الشكوى في ازواج ديالكم بحضور القاصر او من غير حضوره وقررتوا ترجعوا، راه عندها عواقب وخيمه. علاش؟ لان انت اول حاجه هادشي كل اللي درنا الماده الحمراء، درنا لك لا دينونشا، درنا لك السيرتيفيكا، ضيعنا جرينا معاك وجارينا ودرنا كل شيء، انت كله ضربتيه في الزيرو. علاش؟ انا بغيت مثلا نربيه ولا بغيت نعمل سونو داكوردو. بغيتي تربيه تلتجئ القنصليه المصلحه الاجتماعيه توجهي نداء، تلتجئي لشي حد توجهي له نداء، تلتجئي للامام المسجد تطلبي منه المساعده. لان فاش غتمشي تدقي داك الباب راه ما كتدقيش على حد من لا فامي، راه كتدقي على قوانين ومساطر اللي هي قبل كل شيء اللي كتوضعوا وهي حمايه القاصر. انا هاد السيده رجعات، انا غنعطيكم بعض الحالات. انا ما كنعممش لان شحال من اخوات كيدخلوا عندي بعض اللايف تتقول لك اختي توريا حنا سمعنا اللايف ديالك وتخلعنا لان شنو. انا ما كنعممش لان حاله على حاله كتختلف. فيما تيقول شي حد راه درت لا دينونشا تنقول اختي عافاك صيفطي لي لا دينونشا، مش باش نشوفها لا، باش نعرف شنو الماده اللي حطوا لك فيها، شنو هي المسطره اللي كتبوا لك فيها. لان واش غيكتبوا لي انا مثلا كنعطي انا غير مثال بسيط كيحطوا لواحد 340 او واحد كيحطوا له 315 او واحد كيحطوا له 220 راه نصونو كوالي. فاش كيعيط لي شي حد ديسبيراتو لان كيعرف بان غلط، حنا قبل ما نهزو داك التليفون ديال 112 و118 و100 نلتجئوا الناس اللي كتعرف، نطلبوا النصيحه، نطلبوا. شحال من اخوات كيعيطوا لي ما عارفين واصله، تنحاولوا قبل ما نحلوا داك الباب. مش انا ما عنديش وقت باش نديك عند المحامي او باش نمشي معاك عند البوليس، لا ما عنديش مشكله. انا 5 دقائق نسد لك الملف، نحط لك الماده الحمراء اللي هي 62
ونبدا معك، ما عنديش مشكله. لكن انا قبل، مساء الخير حبيباتي، مساء الخير امونتي، مساء الخير اخواتي، قبل ما نوصلك لديك الباب، لان انا حنا تنقولها بالمغربي ديالنا سال المجرب لا تسال الطبيب، عارفه شنو غيتسناك. وغدا بعد غدا تقولي الله يخلي سلعه ديك الجمعيه اللي وصلتني وحطاتني. انا كنحاول نخدم معاك قبل ما تدقي داك الباب. فاش كنفقد الامل وكنلقى انا ما بقى عندي ما يدار، خصني ضروري ندقو، انا وحده من الناس كنمشي ندقو، لكن كندقو بطريقه قانونيه، ندقو لكن ندقوه بطريقه قانونيه. شنو غادي يخرج من فمنا، شنو غادي نهضروا، وشنو غادي نتحركوا. الورا الموضوع ديال الاخوات اللي التحقوا بنا، الموضوع ديالنا اليوم شنو هو بعد الشكوى. انا الاخوات اللي درتو هاد الشكوى، درتو هاد الكوديتشي، درتو سيرتيفيكا ميديكو، جريتو وقعدت واحد الكويستيون ديال واحد الشهر شهرين، وقررت نرجع لداري لان امي واختي وعمتي وقبيلتي ما كان حتى شي مشكل. انا ما عندي حتى شي مشكل. مساء الخير حبيباتي نازيه، انا ما عندي حتى شي مشكل ترجعي لراجلك، لان انا اول وحده غنشجعك باش ترجعي لراجلك وترجعي لوليداتك. لكن انت درتي لا دينونشا وعدا وعرفتي العواقب ديال داك لا دينونشا شنو هي. لان قبل ما كان عليك تهزي التليفون، قبل ما كان عليك حنان، مساء الخير اختي حنان، قبل ما كان عليك تفكري. دابا درتي الشكوى وهضرتي وعبرتي على مشكلتك وقلتي، وفي الاخر ثاني يوم صبحتي رجعتي في الشهر، رجعتي له. الله يخليك اختي، بارك الله فيك حنان اختي. انا باش غنرجع ما قلتلكش ما ترجعيش، رجعي لراجلك، وانا وحده غنرجع، انا اول وحده غنشجعك باش تجمعي وليداتك وتجمعي بيتك، لعل وعسى كان درس ليكم بزوج باش تعقلوا، باش تعرفوا بلي ما دقيتوش الدار ديال خالك ولا عمتك، ولا دقيتو دوله، دقيتو قانون كيهمو القاصر قبل مني ومنك. نرجع بطريقه قانونيه. انا كيف ما انا دخلت ودقيت بطريقه قانونيه البوليس، وخليتهم طبقوا الكوديتشي روسو، وخليتهم داروا اللي بغاو، انا فاش غنرجع للزوج غنرجع دي نوفو بطريقه قانونيه. كيف اختي غندير لها؟ غنعيط للمحامي. المحامي شكون هو؟ اول واحد غادي يشوف لي القضيه الجنائيه فين وصلت، لان الجنائيه ديما راه كتلعب على القاصر. الا كان عندك واحد الكم هائل ديال ان التعنيف، ما تنساش، ما تسناش مني انا كجودي تشي مينوري غنعطيك دوك الدراري تشدهم ترجعهم، واخا ترجعيهم نتيا، انا غنخليك داك الشهر شهرين 3 شهور 4 شهور، بعدين غنصيفط لك حكم محكمه ان عليك انت والدراري تدخلوا لاخيريه ودي تشي زويه. علاش؟ لان انت داك النهار قلتي لنا 40% ديال، انا كنعطيك مقدار، انا كنعطيكم غير مثال ديال التعنيف. الا كان تعنيف زوجي بدون حضور القاصرين، انا كنأكد عليها، يعني هذاك بينالي كيكون فيه غير لفظي، ما كتكونش فايته فيه واحد السيمانه ديال لوبيطال، باقي عندك ما تصالفي. شنو غندير؟ لافوكاتو ديال البينالي يسد لي القضيه ديال البينالي، وغنرجع هو نفسه غادي نشوف على كوليغا ديالو اللي غادي يرجع شنو غادي يسد. وانا فولتا كتسد البينالي المينوري، عندك الحق ديري واحد لا ريكيستا ان خلاص سدينا هادي وحنا غنسدو حتى هادي. لكن شنو غنسدو؟ انا غنخدم الذكاء ديالي كيف ما خدموا هما الذكاء فاش خدموا لي الكوديتشي. لان شحال وحده مسكينه تتقول لك وانا مشيت شكيت وراه كتبوا كذا وكذا وكذا، وانا حيت ما كنعرفش اللغه ما عرفتش. علاش غنسني؟ انا عندي 20 عام او 30 عام في السن ديالي، علاش غنسني؟ الله يحسن العوان. كيمشيو مدمرات، كيمشيو مكرفصات، انا معاكم، لكن انا ما نسنيش نعرف راسي على شنو سنيت. انا عطيتك مثلا الارتيكولو 313 اوكي، هذه التشينتو غادي نعطيه لك. عرفتي علاش انت سنيتي على راسك؟ انا سنيت على انا سينالاسيوني هذاك، انا سنيت على انني مثلا خصني نطالب حمايه بحسب المسطره القضائيه كذا، خصني نطالب من المدعي العام اللي هما تيقولوا بوبليكو مينيستيرو، خصو يحميني، خصني ندير الاتشيليري، نقولوا ما يسرعوا في المساطر باش انا نتحمى. الورا البارح جيتي وطلبتي في المساطر باش تحماي، وطبقنا عليك الماده الحمراء، طبقنا عليك التوت نستروكوديتشي، واليوم دوزتي شهر سمعتي لمو واختك وخالتك ورجعتي. والله قبل ما ترجعوا فكروا في وليداتكم، لان انا كاخص انا كنعاودها وكنكررها، مش دكتوره، مانيش محاميه، رئيسه جمعيه من 2014 ل 2020، درت حقيبه ديال المساطر القضائيه. هذه غاديه اليوم، هذه غير مسطره اليوم، هذه غير مسطره وحده اللي هي فيها 81 صفحه. انا كنلخص لكم لان جيت نقرا 81 صفحه غنقعد معكم حتى غدا في الصباح. درت حقيبه من 2014 لحد الساعه مازال ما كملتش القانون القاصر، والله مازال ما كملتوش، لان
اش ولا كتقولي انا قريت على الماده مثلا 618، هذه الماده 618 ما اش نقول 618، او الماده مثلا انا كنعطيك امثله 113. اوكي، صدرات الكوديتشي مثلا كوديتشي هذا بينالي، هادو ما 365 340 300، هادو قوانين قديمه مكتوبه بروبريو، مكتوبه في المساطر القضائيه الايطاليه. لكن اش كيجي كيدور قدامك هذاك البيس، يعني الدوبل البيس. شنو هذا البيس؟ هذا البيس هو التغيير اللي طرا على المساطر كل سنه كيطلع واحد التغيير. حنا كجاليه ما كنعرفوش التغيير اللي كيصدر على المساطر القضائيه الايطاليه. فاش كيخرجوا هما في لاغازيتا، في الصفحات ديال لاغازيتا ديالهم، اللي حنا النص ديال العرب ديالنا ما كيقلبوش عليها، ما كيعرفوش فين جات. لان ما نمساليش باش نمشي نشري انا داك لاغازيتا باش نعرف شنو هما المساطر اللي خرجت جديده، من غير لا دخلت كنت مثلا في مسجل معاهم كنعرف المعلومات. هذا هو اللي بغينا. النقطه ديالنا اليوم، السيده اللي كتقرر ترجع الزوج ديالها، ما قلناش ما ترجعيش اختي، رجعي ما عندك حتى شي مشكل. لكن كما دخلتي خرجتي من النهار الاول من دارك مع راجلك، خرجتي بمسطره قضائيه، شكيتي وطلبتي حمايه وبكيتي وتحطمتي وما عرفت شنو زدتي باش نقرص له ودنه باش نجر له راسو باش غترجعي بمسطره قضائيه باش تحمي ولادك. شنو المسطره القضائيه؟ غنمشي للمحامي انا وياه، غادي نمشي نديروا واحد الكونسينسو انا وياه، نديروا واحد التعهد بزوج اننا اتفقنا ها شنو غنديروا حمايه القصر ديالنا، غنعرضوا نفوسنا على بسيكولوجا، غنضرب قانون بقانون. ما غاديش انا غنرجع بانني خلاص وغنتسنى المحامي تيقضي شغله، لا، انا خصني نوقف على شغلي. لان ما تسنايش ان ما تيهمهمش هما، بالعكس الا ما وقفتيش على شغلك راه لصالحهم هما، لان انت ما عارفه حتى شي حاجه شنو واقع. وانا كل ما كنتيش عارفه، كل ما كنتي غافله، انا بالعكس ليا هذيك هي الكارطه الرابحه، هذاك هو الكارطه باش انا غنلعب. انا كيف ما كندخل الانترنت نقلب على حاجات، نقلب باش غنرجع لراجلي، ما كاين حتى شي مشكل. رجعي راجلك وجمعي شمالك وجمعي وليداتك، انا الاولى معاك كجمعيه نقول لك لا الله يسر لك، لكن نرجع بطريقه قانونيه. لان في 2017 2016 2014 2000 كنت ندير نشكي ونرجع. لكن من نهار من نهار 25 لوليو 2019 ما بقاش عندي الحق نشكي ونرجع. علاش؟ لان خرج هذا الكوديتشي هذا. ما تقولوش ما كانش، كان هذا الكوديتشي هذا 69 الماده مسطره رقم 69 كانت، مش ما كانتش. لكن شنو هما عجلوها. شنو عجلوها؟ زادوا عليها بحال نقولوا شويه ديال الاجراءات اللي هي تعجل الشكوى كانت كتحط وكانت كتاخذ الوقت الكافي ديالها باش يا اما حنا شنو قلنا داك النهار اللايف اللي فات، قلنا الكويريلا، يعني هي باش نمشي انا ندير غير كويريلا نمشي غير نشكي، راه ما كان نقدر نسحبها ولا نكونفيرمها في الطريميزي. الدعوه وانا فولتا كتمشي تتقول لي السيده مشيت وصيفطوني لوبيطال وانا ما مضروباش. لا راه ماهمش مش نصيفطوك لوبيطال حيت انهم باغيين يصيفطوك لوبيطال، راه باغيين يدخلوا هذه الماده هذه، باغيين يطبقوها عليك. غير من يعطيوك هذه عارفه بلي ان هذه الماده هي اللي هماتهم، هما همتهمش نتيا. لان انا من نطلب منك السيرتيفيكا ديال لوبيطال، انا بغيت ندخل عليك هذا الكوديتشي اللي الاخوات كيسالوني عليه، هو هذا. انا لان ونكونطو ديري لي شكوى وتمشي بحالك، ونكونطو نصيفطك لوبيطال وتجيبي لي معك واحد الورقه وخيعطوني غير 3 ايام. انا عندي الفضل في 24 جور 24 اور، سمحوا لي 24 ساعه عندي فيها الفضل. علاش؟ لان خصوصا ما غادي تعطيني لي داتي ديالك وغنعرف انا معك القاصر. خلاص جبتي لي بروبري، جبتي لي كلشي اللي عندي. لا ساعه غضب انا هضرت وما كنتش عارفه وكانوا كيقولوا لي وكنقول ايه علاش غادي نقول كيف ما كيقولوا عندنا في المغرب زواج ليله تدبيرو عام. انا قبل ما غنمشي للبوليس وخا مضروبه، راه حنا يعني وقع فينا اللي وقع، خصني بعدا قبل ما نهز التليفون نعرف راسي بعدا نسال شنو غادي نقول، شنو غادي نخبرهم، شنو غادي ندير. الا فاش غتقولي تمشي لوبيطال، علاش غنمشي لوبيطال؟ نو بيركي بير كونفيرماري دينونس، نو انا بيزوني، انا ما نمشيش لوبيطال، ما عنديش. لان داكشي قريته انا سولت عليه، انا ما نمشيش لوبيطال. انا قلت لك عندي مثلا تعنيف نفساني او تعنيف هذا، مادام ما ضربنيش انا بغيت غير ناخذ حقي وبغيت نجر، ما نمشيش لوبيطال. مش كنرفض، لا، حيت كترفضي واحد الماده ما تبغيش تدخل لحياتك. هذيك الماده فاش كتدخل باش تخرجيها كيدخلوها ما كيكملوش عليها، خسروش عليك الساعه، لكن باش تخرجيها
تيفو لي بروبري والنانو المينيموم والنانو باش يخرجوها منك، بعد هذيك الماده يحيدوها منك، لان هذيك الماده ما كتخدمش غير واحد، كتخدم انا سيريا دي بيرسوني، كتخدم واحد المجموعه ديال الناس. حنا كتخدم الشكوى، كديري لا دينونج، كتخدم لوبيطال، كديري السيرتيفيكا، كتخدم نقولوا هما لا ميزورا ديال لا سيكوريتسا، احتياطات ديال نقولوا الحمايه ديالك شنو هي، غنالارمي بالزربه السونتر المركز المعنفات، غادي بالزربه كنعلم البوليس باش حاطك في المراقبه باش يعرف لا قرب منك، كيعطيوه هو ديك الساعه كيحركوا له ديك 100 ولا 200 ولا 300 متر ما يقربش من دارو، يعني كيعطيوك واحد توت. هاد الناس كلها خدامه معاك نتيا، وتجي نتي في الاخر ضربي كلشي في عرض الحائط. وهنا غنرجع للزوج ديالي، حيت انا مثلا، حيت انا مسلمه، بالعكس انا الاولى معاك اختي، كنعاودها وكنكررها، حيت انا الديانه الاسلاميه تتقول لي غنرجع وندير وندير وندير. الوغ اختي من كانت الديانه الاسلاميه قالت لك غترجعي نهار الاول للزوج ديالك، نهار الاول كان عليك ترجعي تقصدي المسجد، نهار الاول كان عليك تقصدي القنصليه، نهار الاول كان عليك تقصدي المصلحه الاجتماعيه، نهار الاول كان عليك تقصدي بنات بلادك او ولاد بلادك او حد مسلم بحالك بحالو تستشري معاه. وانا فولتا كي دقيتي الباب ودرتي له الشكوى وخليتيهم ابليكاو لا ليجي ديالهم ودخلوا لك المساطير اللي بغاو، الوغ هذيك الساعه باش غترجعي للزوج خصني نرجع كيف ما دخلت. كيف ما دخلتي نهار الاول غندير واحد البونطامينتو مع افوكاتو الدوله ولا بريفاتو، هذاك مشكلتك نتيا. غادي نشوف بعدا اول حاجه هو الافوكاتو ديالك اون فولتا كتعطيه كونسينسو كيكملش 24 ساعه، خصو يمشي يجبد لك بعدا لا دينونشا ديالك يجيبها لك، كيشوف لا دينونشا ديالك فين وصلات في البينالي. وانا فولتا ما كانتش اغرافاتا في البينالي، يعني ما عندكش حيت هما البينالي حتى هما عندهم بروبريو، نقولوا حنا درجات، كاينه ديال دويمازي، كاين ديال تريمازي، كاين ديال سيمازي، ديباندي ديال نقولوا حنا ديال لاغرافاتا ديال سميتها ديال كيف ما ديال المشكل اللي قدمتيه انت شنو هو الدرجه اللي فيه. كاين الدرجه ديال 3 شهور 4 شهور 5 شهور كيبقى غادي وغادي كي عندهم في الجنائي ديالهم. الوغ يجي المحامي يقول لك لا شوف راه عندك القضيه سهله في الجنائي، حنا نديروا واحد نديروا مثلا ندير واحد لا كونتر كوريلا، غندير واحد لا ريكياستا، انا غادي نتكلف، غادي ديري كونسنس وغتمشي ديري، غتمشي انت بالزربه ديك الساعه برينوطي ليكولي دكتوره نفسانيه لانكم ما وصلتوا لذاك الكريزي الا وعمرتو بزوج باش مش غادي يرقعوا لي انهم فاش كيشوفوا العائله مغربيه. انا عندي عائله دازو كيشوفوهم تقواو وجمعوا راسهم، عندنا حالات كيأكروتشيو كيقتصروا المسافه طويله. علاش؟ كيعرفوا بلي انت خلاص عرفت شنو غادي ندير. انا ما يمكنليش البارح دخلت بهاد المسطره هادي وفي الاخر غادي نرجع لان انت رجعتي انت الزوج ديالك ما عندي حتى شي مشكل. انا كقانون ايطالي تنقول لك رجعي ديري حياتك انت حره، انت براشده بالنسبه للقانون عندك الحق ديري اللي بغيتي، لكن بالنسبه للقضاء راك فقدتي الدرجه الاولى في الامومه، الثقه ديال القضاء، لان المره الجايه انت بالنسبه للقضاء نون بيو فالي كوم لا بريما فولتا، لان داك النهار بكيتي واليوم رجعتي. هما تيقولوا تعاودوا تيقول كيف هاد السيده كلات العصا ورجعات، او هاد السيده تعنفات ورجعات. حقا لان الزوجه اول مره دار هادي ما كان حتى شي مشكل، بغات تصبر على وليداتها كنضطر ما كان حتى شي مشكل، انا غترجع. لكن نرجع نطالب بالمحامي ديالي يحيد لي القضيه في الجنائيه، نطالب بالمحامي نشوف واش القضيه المينور القاصر فين مشات، نتابعها، نتابع معاهم كل شيء، اي حاجه حطوها نبريباريها، نخدم انا على ولادي باش نشوف داك الشيء المشكل اللي وقع واش اثر على الولاد ولا ما اثرش. انا لا لقيت ولدي عمره 3 سنين ولا 4 سنين غادي وكيشير في الصبابط ولا غادي وكيضرب في لي كومباني ديالو ولا غادي ما نتسناش تجيني واحد تجينيش واحد نقولوا حنا واحد لا سينالاسيوني من لازيلو ولا من المدرسه. انا كأم ندخل الانترنت ولا نمشي للميديكو بازي ديالي الطبيب ديالي ونطلب واحد البسيكولوج لولدي انا كأم، ونخزن لي كارتي، ندير واحد الملف ونحط لي كارت. انا تفرغ لولادي لان درت واحد الغلطه انا وباهم، واحد النهار حصل الشيطان تعايرنا تشادينا ما قدرناش نزيدو، خلاص هبط، هو هبط وانا طلعت، هو طلع وانا هبط، المهم وصلنا للبوليس، وصلنا تاع عائله ما معصومه من الخطا. لكن ديك الساعه فاش ترجعي انت وياه ما ترجعوش نتوما بزوج وتنساو بلان في ضحيه بيناتكم وهو القاصر. هذاك القاصر اللي انا غنلعب عليه من بعد. اعوذ بالله ما قلت انا شكون انا، حمايه القاصر، لا بسيكولوجا، السيرفيس سوشيال، لا سكولا،
تجيني غير شي خط واحد من المدرسه. انا كبسيكولوجا ديال لا سكولا سون اوبليغي راني قلتها المره اللي فاتت واحد جوج لايفات ولا ثلاثه، انا ما عقلتش. هي لا بسيكولوجا، المدرب ديال الرياضه ولا نسبح، الجيران، اصدقاء، اي واحد كان عرف بان هاد الولد عنده كيعيش واحد لا سيتياسيون بروده بان مو بارجعوا هانيين مرتاحين ما كانش شي مشكل، انا غادي ندير شنو غندير لا سينالاسيوني. شنو هي لا سينالاسيوني انومينا؟ لا سينالاسيوني انومينا شنو هي؟ كنعلم بدون ذكر الهويه، كنعلم بدون ذكر الهويه، ومن حقي نديرها انا كمواطن كمدني كاستاذه دازت مؤخرا لان بحكم ان القانون حماهم ولاو كيحضروا، لكن قبل ما كانوا كيديروا لا سينالاسيون هذه السودا 2019 دخلت هاد الماده هذه اوبليجي عليهم باش يعلموا. انت رجعتي للزوج ديالك ورجعي للزوج ديالك وركزي على ولادكم الاولين. ولادي انا شنو هو العواقب اللي خرجوا بها بعد داك النقاش اللي وقعت انا وياه؟ الوغ غنبدا نخدم على هاد الدراري، غادي نشوف شنو الدرجه ديال التعنيف ديال وليداتي، غنركز من صغيرهم حتى لكبيرهم. لا ولدي 14 عام كيفهم تبارك الله متفقه انا وياه، ما كاين حتى شي مشكل، متفقه انت وياه ولكن ما متفقاش باه معاه، ما متفقش مع باه، ها حنا عطينا كارطه باش نلعبوا. انا فاش نبغي نرجع للزوج خصني نخدم على الحالتين، خصني نخدم كاب وكأم. اجي اخويا غنترجعوا الشرع والاسلام قالوا لنا نجمعوا وليداتنا، ما كاين حتى شي مشكل، لكن خصنا شنو نديروا؟ خصنا نخدموا على بعضياتنا. شنو نخدموا على بعضياتنا؟ انا وياك غنتشادوا غنتعايروا غنتسابوا ماما تيكونوا وليداتنا في المدرسه، نخويو قلبنا، ندير التلفازه ندير الراديو ونفرق قلبي، حتى شي واحد ما خالي مشاكل، لكن قدام وليداتكم غتحاولوا تبينوا واحد الجسر ديال سميتو ديال ما يمكنلكش تستنى من الطفل يجي يعنقك ولا يجي يضمك وانت ما كتعطيهالوش ولا انت ما كتحسيش بداك الحنان، لان هذاك الطفل فاش غيمشي للمدرسه غيمشي لازيلو هادشي غيبينو انت خلاص سحبتي الشكوى ورجعتي للزوج وخلاص حنا امورنا هانيه، المحامي راه درناه متبع المشكل، انا بروبليمي ما ايو تشيلونا بروبليم بيرمي. انا ما غاديش نقدر نرقد، علاش؟ لان في الاخر غتجينا سينالاسيوني، من غتجي من ولد ولا بنت هما اللي غادي يعترفوا بداك الشيء اللي وقع. انت رجعتي ما كاين حتى شي مشكل، انا غنجي نهز الدراري، بغيتي ترجعي معايا الكومونيطا مرحبا، ما بغيتيش انت حره، بغيتي ترجعي له بقاي معاه. هادو هما العواقب اللي حنا كنحضروا عليها الامهات اللي كدير الشكوى باش ما توقعش في هذا الفخ هذا. الوغ فاش تمشي اختي دير الشكوى الا كنتي ما مضروباش نونا بيزوني دون سيرتيفيكاتو، الا كنتي ما مضروباش نونا بيزوني باش تحضري الولاد باش يتفرجوا في واحد المهزله، في الاخر غيبقاو هما الضحايا ديالك. لان الولاد في الاخر انا كنهضر على تتقول لك لا ولدي عنده عمره عامين ما كيفهمش، لا عامين ما تخافيش اختي، حتى هو دخل واحد المسطره قضائيه شنو هما ولا كيخدموا على البسيكولوج كيخدموا على الالوان. شحال من اخت كتقول لك الالوان تتقول لا ولدي عنده عامين تبارك الله ما كيفهمش، لا الوليدات كيفهموا، لان الوليدات دا سنتين فما فوق، سنتين حتى ل4 سنوات كنلعبوا على الالوان. شنو هما الالوان؟ كنشوف داك الطفل شنو هما الالوان اللي كيركز عليها، لان الزوج والزوجه داروا الشكوى داكو ما كاين حتى شي مشكله ورجعوا لبعضياتهم وسدوا الملف، لكن وليداتكم ما سديتوا لهمش، ما فكرتوش في هاد الوليدات هادو. انا قبل ما نرجع اجا خويا نرجع انا وياك نحاولوا نخدموا على الوليدات، نحاولوا نعرفوا ان وليداتنا وقع مشكل عائلي، لا كانوا كبيبرات ولا كبار نشرح لهم شنو هو القانون اللي غيواجهنا، شنو العواقب. اي بيت ما كيخلى من المسؤوليه، ما كيخلى من التباسي مشاكل الزوجيه، لكن نحاولوا بما امكن نبعدوا المساطر اللي هي غنوقعوا فيها من القدام. كتقول لك لا مثلا السؤال اللي كانت تطرح قالت لك انا مشيت شكيت فيه وغير بغيت نربيه، لكن هما رباوك، سمحي لي في هذه الكلمه هذه. انا مشيت شكيت في الزوج ما واكلاش العصا ما مضروباش، وفي الاخر عيطوا ليا، انا غير شكيت ما عيطش ما حاشيت على سيرفيس حتى حاجه. لا انت فاش مشيتي شكيتي بوليسيه كارابينير ما انتريسا كيقولوا ما جميع الفيال كيديو الى روما، جميع الطرق تتؤدي الى روما، لان كيف دارها بوليس كيف دارها هذه يا كتبقى يا الشكوى يا كويريلا. كنقولوا كويريلا دا طريسي ميزي باش تكونفيرميها ولا تحيديها، لكن لا دينونشا ما عندك فين تراجعي فيها، خصوصا
وكنعاودها وكنكررها الا كانت مسحوبه بون سيرتيفيكاتو ميديكو سوبيراتو 48 قبل كنقول حتى 24 عندي الفضل فيها انا، لكن 48 كتبقى باقا كتبقى عندك الامل انك باش تلعبي عليها. مشيتي درتي هاد البريتشيدورا كلها وحركتي ناس، حركتي لهم هاد الكوديتشي روسو بانهم حركوا لك التشينترو انتي فيولينسا، حركوا لك البوبليكو مينيستيرو، حركوا لك لوبيتال دالك السيرتيفيكا ناضوا حما وداروا داروا داروا داروا، وتجي انت تهزي كلشي تهزي وترجعي للزوج. انا ما كاينش الفكره ان ما ترجعوش لازواجكم. حنا كجمعيه اول حاجه مؤخرا كيتصلوا بنا الاخوات كنقول الله يعطيك الستر ما تعيطيش للبوليس، اجي بعدا عندي للمكتب نسمع لك. علاش؟ مش مصلحتي فيك انت او هو، انا ما كنعرفكمش بزوج، انا مصلحتي في داك الطفل، لان داك الطفل شنو كيتسناه. لان كما كيقولوا المحامين اللي معنا الله يكثر خيرهم تيقول كيدوك الطفل في دقيقه، ما كيخسرش عليك 5 دقائق، لكن باش يردوا لك خصك المينيموم نانو دي بيو انكو دو نانو، وخصهم يوريوك عمرك حيت ما شتيه، اللي ما عمرك حيت ما شتي غادي تشوفه انه حمايه القاصر كتخدم على القاصر بصفه عامه، حالته النفسيه الجسمانيه العقلانيه. حنا المينيميكوز اللي حنا ما كنهتموش بها كاباء هذه كلها كيركزوا عليها. غنرجع للسؤال ديال الاخت اللي قالت بان اخت دارت محاوله انتحار ومع العلم موجود الاب وداو له البنيته. من حقهم اختي، من حقهم، لان حمايه القاصر شنو تتقول؟ انا عندي مجموعه النقاط باش ناخذ لك فيها الولاد. التعنيف الجسماني لا بروميير، اباندونو دي مينوري اهمال القاصر سيكوندا، لا نقولوا حنا لا ريسبونسابيلتي جينيتوريال اللي كتعممها مجموعه ديال الحوايج. شنو هي؟ عدم اهتمامك بالقاصر، ما كديرش من غير اباندونو. اباندونو شنو تقول؟ بحال انا خليته مع خو 5 دقائق وخرجت نتقدى نجيب غير شي شويه ديال النعناع ورجع. راك ماكش في المغرب، هذاك الوليد ديال 4 سنين ولا عامين اللي بقى مع مور 14 عام بزوجهم كيتعتبروا بالنسبه للقانون مينوري. انا باش نخلي ولدي ولا بنتي بوحدهم هذاك بالنسبه للقانون كيتعتبر اباندونو دي مينوري، ما نرحمكش الولاد تهزوا. لان انا هذه هو الاختصاص ديالنا حنا. شنو هو الاختصاص؟ انا نهز التعنيف الجسماني، الجنسي، احترامي الاخوان والاخوات، اهمال القاصر، تعاطي المخدرات وفاريكوز، يعني نقولوا حنا الناس ديك اللي كيكونوا الله يحسن العوان كل وحده معرضين للطرقان والفساد وهذا الشيء، كتولد تبدل فيغوره اللي الدري كيعيش في واحد البيئه ما كتخليهش يعني يعيش في واحد نقولوا حنا البيئه سيرينه يعني مرتاح. وهذه ديال محاوله انتحار. كيفاش غادي تنتظري من القضاء يخلي لك اختي باحترامي لك يخلي لك الطفل او الطفله وانت كأم اللي انت ريسبونسابل على هذا القاصر هذا درتي محاوله انتحار؟ غتقول درت محاوله انتحار لانني مثلا كنت ستريساطه، كنت مريضه، كنت ولو تكوني اللي كنتي، ولو وقع اللي وقع. يا عباد الله، راه اهم حاجه راه حنا اللي كنعطيو ولادنا، مش هما اللي كيجيو يهزوا. راه يقابلني اي واحد يقول لك جاو للدار دقوا عليه وهزوا لي ولي ونشوف حالهم، نتقابل معاه. انا اي واحد مستعده نتقابل معاه، من غير دوك الاطفال اللي هما داروا كما قلنا الطفل اللي كيدير مثلا ونطيمه، ولا الطفل اللي عاود شي حوايج ما كاينينش. هادوك نقولوا حنا المخيله ديال الاطفال اللي تعرضات، هادوك ما كنلوموش الوالدين، لان الوالد كيخدم الوالده كتخدم تصدقوا بهذا المشكل هذا. انا كنهضر على الوالدين اللي هي مثلا عرضت نفسها الخطر وهي مسؤوله على قاصر. هادو من النقط من واحد من النقط اللي هما كيديو القاصر. كنت باغيه نيت اصلا نحط واحد الورقه راني وجدتها باش نوريكم الهيكل ديال محكمه القاصرين كيف داير، يعني مجرد الورا كيف ما كيقولوا هما. حنا غادي نرجعوا للشكوى اللي وقعت المره الاولى. كنطالقوا من الخانه الاولى هي الشكوى. علاش هما ضد الاطفال بصفه عامه يرجعوا لوالديهم او الزوجه ترجع لوالديها. انا كنعطيك تقريبا 1 2 3 4 هما 5 ديال الخانات. الوغ الخانه الاولى يا اما شكايه، يا اما نقولوا حنا سينالاسيوني، يعني كتكون شي انومينا ولا كتكون معترف بها ولا يعني شي حد علم بيك من بعيد. هذه الخانه الاولى كركزوا عليها وما يقولوا ليفينمون. الاساس ديال المشكل هو هذا،
كاين طالق يا من المدرسه، يا من السبور، يا من الجيران، يا من التعنيف، يا كتنطلق. هذه الخانه الاولى هي كتبعها الخانه الثانيه. شكون تنطلق؟ كتنطلق يا اما الشكوى، يا اما كي ياخذوا الاجراءات حمايه المراه يا القاصر. هادوما الخانه الثانيه. الخانه الثالثه كيكون فيها لوبيتال. الخانه الرابعه تيكون فيها تحريك المدعي العام اللي هما تيقولوا له البوبليكو مينيستيرو عن طريق الكوديتشي ديال 2019. علاش؟ انا جمعت لك يا اشعار يا تبعتها لك بالشكوى بالسيرتيفيكا ميديكال دينونشا. دابا انت البوبليكو مينيستيرو جا الدور ديالك فين تحرك ليا انطري جورني. خصك تخدم شغلك انطري جورني، خصك تحمي لي هاد السيده هادي. لا كوارتا كوزا شكون يجي في الاخر هادي غيجي للتريبونالي، يعني لا كوينتا كوزا. يعني حنا هادشي كله اختي هاد الدرجات هادو سونو تشينكوي كوزي. نتيا انسي كاينه حتى لا بيدياترا، هي نقولوا حنا الطبيب ديال المينوري. يعني وانت تدي ولدك يدير الفاتشين او دي ولدك فيه شي حاجه اون فوا كتبان فيه شي تخاص، فاش يوقع يطيح الوليد مدرسه كتقول لك لا جاو داروا لي شكوى لان ولدي لقاو فيه ضربه في ظهره ولا في وجهه. ولا ولدك فاش دار في ضربه ولا في وجهه انت فين ديتيه؟ لا ديتو للدار وكمتها ندير لها لا فوطو، لان لا فوطو كتكون الساعه والدقيقه ولا داتا ديال الجورنو باش انا ولدي طاح باش نغدا وتغدا مشى للمدرسه انا عندي لا بروفا. عباد الله كنا عندنا التليفونات اخر فيهم لي فوتو كاميرا، علاش ما نصورش اي حاجه؟ صوريها لاله، اي حاجه صوريها انت. الور هاد 5 ديال الدرجات ضربتيهم كلهم باش ترجعي للزوج. انت خويا الله يخليك السيده دارت هاد التحديات كلها باش ترجع لك انت. الور انت خصك تكونبورتي، كنقولها باحترامي للرجال المغاربه بصفه عامه ولا العرب، خصك تكونبورتي داومو. شنو كونبورتي داومو؟ انا هاد السيده دارت هاد المشاكل كلها، هاد الروينه كلها، وها هي ضربت كلشي في عرض الحائط ورجعت لك. على فاش ترجع لك خصك تقدر هادشي اللي كيوقع. شنو نقدر؟ خصني هي دارت خطوه انا ندير زوج، مش على قبلكم، على قبل وليداتكم، لان نتوما دابا تصالحتوا ورجعتوا لبعضياتكم. مازال ما سديتوش الملف ديالكم، الملف مازال ما تسدش. حقك المدني اختي راك تنازلتي عليه، وما الحق البينالي ديالك راه عاد تنازلتي عليه، ولو ان غادي تجي شي غرامه ولا غادي شي حاجه هذاك المهم راك تنازلتي على حقك. باقي حق القاصر شكون اللي غيعطيه له؟ غنعطيه له انا اللي دوله، انا خصنا الدري هذا يحميه. الوغ غادي نجي ضروري غندلكونا فيزيتا ولا غنعيط لكم نسمع لكم، ولا المهم ضروري شي كارطه غادي نخدمها. انا قبل اختي ما يخدموها هاد الكارطه هادي نتحرك على نفسي. حنا في بلاد القانون عندنا الحق في الطبيب ديال الدوله، عندنا الحق في افوكاتو ديال الدوله، عندنا الحق بمجموعه الحوايج. انا قررت نرجع للزوج ديالي وقررت نجمع داري، نتحرك على ولدي مريض او بنتي مريضه او بنتي معنفه او بنتي او ولدي، نبدا هي الاولى بسيكولوجا باش انا غدا تعيط لي لا سينيورا، عفوا من تعيط لي الاخت الاخصائيه الاجتماعيه، يكونوا لي كارطي ديالي واجدين، انا نعرض ولدي على بسيكولوجا ولا بنتي، نمشي ندير انا غير جلسه وحده تسمع ليا، نحيد داك الستريس عليا انا باش تقويت ووجدت راسي. ما كنتيش كتقراي غترجعي تكوني تقراي، لانه هما كيقولوا في الاخر. شحال من وحده انا كيعيطوا لي اخصائي جامعه تقول لي ديسبياتي بان هي السوكو ديال ماريتو عصير ديال الزوج، ان الزوج سخافت منه وتنازلت على مشكلتها ورجعت للزوج، حيت ما كتفهمش بان حنا كدوله اسلاميه وكدوله عربيه الا وقع المشكل وعفى الله عما سلف ورجعنا لوليداتنا وجمعنا ديورنا، ما عندهاش. هي عندها ان لا دونا السوكو ديال ماريتو، انا هذيك السيده اللي رجعت راه خايفه من رجلها، ما كتفهمش بان انا قررت نرجع باش نحمي ولادي منك ونحمي عاوتاني راسي ونجمع راسي ونوقف على رجليا. علاش انا فاش نقول لك غترجعي ما كاين حتى شي مشكل، ترجعي كيف ما دخلتي عندهم بطريقه قانونيه غنرجع بطريقه قانونيه، غنرجع وانا مسلحه بمحامي وانا مسلحه بسيكولوج وانا مسلحه بجميع مشي نتسجل في السونتر انتي فيولونس. علاش ما تسجليش؟ سجل في مراكز المعنفات. مراكز المعنفات مش خاصين غير بالمعنفات، مراكز كتعطيك حتى فورماسيوني، كدير حتى دي كورسي. انا كنشجع اي وحده كل كي سي كورسو كيتحط خاص بالمراه غاتويطون تسجل. علاش نسجل؟ باش كندعم نفسي كأم. ما يمكنلكش انت غتحركي جيل وانت ما قادراش تحركي نفسك. الو راه غنتسجل. علاش؟ انا عارفه راسي هادشي كله غيستناني من بعد، لان انا تنازلت وضربت كلشي في عرض الحائط
ورجعت لراجلي ورجعت لداري ورجعت لوليداتي وخلاص. الدينونشا راني عطيتها للمحامي، المحامي راه كيدير اجراءاته. وانت شنو درتي ولا هو شنو دار؟ نو، خصنا نتحرك حتى انا اجي المحامي خويا نبقى عليه. فين وصلت القضيه في البينالي، فين وصلت القضيه في المينوري. البسيكولوج انا درتها لولادي باش ما لقيتيش ولادك حقا ولادك ما عندهم حتى شي تاثير، وكنتمنى ما يكونش التاثير عند شي واحد، هذا ما بقاش حتى شي مشكل. لكن اللي كنصح به الازواج فاش الزوجه كتقدم واحد الخطوه حاول انت دير جوج خطوات، لان حنا مش بلاد ما كيهمهاش لا انا ولا انت، كيهمها شنو الولد، شنو كيسوى داك الولد. هي دانا بارتي عندهم الحق. علاش؟ لان الولاد هما كيكونوا واحد الجيل، هذاك الجيل اللي همهم يكون عنده بازي. شنو بازي؟ يعيش في بيئه نقولوا حنا مرتاح. خصهم يوفروا للطفل جميع التوفير، حيت واش انت كطلب الدعم ديال تيرسو بامبينو الثالث الطفل، او كطلب دعم من الدوله، اي حاجه الدار ديال الاجتماعيه، السكن الاجتماعي او السكن هذا، عندكم اي حاجه كطالبوها بحكم القصير، انا مضطر نعطيك، مضطر نجي كونتر ونعاونك. ما كنعاونكش انت، كنعاون ولادك، ما كنعاون داك الجيل اللي غيطلع اللي هو غيخدمني انا من القدام. شحال من واحد تيقول لك لا غردهم للمغرب وغيديروا انت حر في حياتك، ما عنديش مشكله في حياتك. انا كنهضر على الناس اللي هما كما كطلبوا الدعم من الدوله في الدار سوفيل وفي كما المساعده ديال الكتوبه وفي مساعدات هذا، نطلب حتى المساعده بسيكولوج نفسي نشوفه، ما عنديش مشكل. علاش بسيكولوج ما بقاش نديروا الزمان كما كيقولوا لا الحماق اللي كيمشي يشوفوا، نو انا نمشي نشوفه، كنمشي كنشرب معها قهوه ونقعد معاها ونحكي لها ونبكي عليها ونشكي عليها ونخرج برا نشرب انا ويا قهوه. علاش؟ لان انا خويت واحد البوستو اللي هو بريفاتو، واحد بحال اللي حليت واحد الصندوق وخويت فيه داكشي اللي قسم الله وخرجت بحالي. لا تقول لك لا كيديروا لا سينالاسيوني سي كتوقع لا سينالاسيوني اون فوا كيكون البسيكولوج اللي عيناتو لك مصلحه مش ديالك بريفي. خصكم تفرقوا حتى البسيكولوج شكون هو. الا كنتي درتي نفساني ديالك سمحوا لي، الا كنتي درتي دكتوره نفسانيه خاصه بك نتيا، انا عندي الحق في البرايفسي ديالي ونوصلك حتى فين ما بغيتي توصلي، ما عنديش مشكله نشكي فيك، لان انت دكتوره خاصه ديالي انا، خصك تحميني وخصك تسمعي لي. اما لا كانت كنقولوا دكتوره نفسانيه عطاتها لك المصلحه الاجتماعيه، هذيك كيولي الكاريكو ديالها، هذيك راه مكاريكيه، يا من المصلحه يا من المحكمه يا من المدرسه، هادوك محلفين قدام الهيئه القضائيه باش يعترفوا بكل شيء. الدكتور النفساني المحلف اختصاصي نو، ما كاينش. غادي اي وحده تقول لك ما كايناش. كويندي الموضوع اللي كان عندنا اليوم هما النساء اللي كيدير الزوج ديالها كدير الشكوى وكترجع، شنو هما العواقب؟ العواقب وخيمه كبيره بزاف. اللي ما عرفش يرجع بطريقه قانونيه، واللي ما عرفش يستغل كل نقطه، كيف ما التجئتي نهار الاول للقضاء واستعملتي المسطره الحمراء اللي هي الكوديتشي روسو اللي معروف دابا في المساطر القضائيه الايطاليه، خصوصا باش هما كيدعموا الشكاوي ديالها، كيدعموهم باش ما كتبقاش نقولوا حنا دينونشا نورمالي، كتولي دينونشا بروبري اوفيتشالي. علاش؟ لان خصهم يعجلوا لك في المسطره باش يطيروا بك انت وبالجمل وبمحمل. حنا مش ضدهم، حنا كنخدموا معاهم اصدقائنا وباقينا نخدموا معاهم لاخر يوم، لان الجمعيه الهدف ديالها خدم مع لي سيرفيس سوسيالي بيركي نو سونو ستاتي طانتي اللي عاونوهم. طانتي حنا وقفوا معنا، طانتي حتى اليوم غير في الصباح خرجت قبيله السيرفيس سوسيال هي اللي وراتني شنو ندير مع السيده ديالها، وراتنا شنو نتحركوا نديروا معاها. انا ما كنعمموش، لكن السيرفيس سوسيال كتحترمك وكتقدرك فاش كتعرفك انت كتبادليها نفس التصرف ديالك وخدمتك. انا غنهضر معاك بحكم هاد السيده دارت هاد الشكوى هادي وهاش كاين ودابا حنا هاد السيده خطات نون با بروبليم، وقع المشكل، انا حدا درنا لها الكاريكو ديال درجه راه تكون كتفرج فيها الاخت السيرفيس سوسيال ديالها قالت لي مدام ما يفاتو توتو اي فاتو توتو non è perché ho fatto tutto perché ho fatto quello che potevo. انا فاش عيطت لك وقلت لك شوف هاد السيده راه نديروا لها بسيكولوج، غنديروا ووجدت لك التقرير قولا وفعلا، يعني كتبته صيفطته لك، عطيتك الايميل صيفطته قلت لك شوف هذاك الشيء صيفطته راه اش كاين غنديروا اي فاتو توتو بركي ديفي داري انا مانو انا بيرسونا. الا كان الخطا وقع وما كانش ضرب، ما كان عنف، ما كان حنا علاش غادي نضيعوا هاد العائله؟ شنو انا الهدف بعدا انا كجمعيه شنو غنستافد من هاد العائله هادي؟ غنشتت اطفال، وانا شنو الهدف باش نشتت اطفال؟
ما عمر كانش اختصاصين شفتهم. اختصاص ديالي لقيت ما نوريك منين تدخلي وتلعبي على الترابوكيتي بحال كديري لا باتانتي، ما عنديش مشكله، انا الاولى نساعدك. لكن الا كان الدقه وقعت في الراس وتجيني تا تكون كنقولوا حنا الطنجره طابت وتحرقات، ديك الساعه نديسبياتي ما عندي ما ندير لك الميراكولي ما كيداروش. كنوصيك اختي اللي كتنازل على القضيه واللي كتنازل على الشكوى، كاريكو بالافوكاتو، افوكاتو ديال الدوله بريفي، نتوما احرار، انا كنعاود لهم غادي ونتكاريكا بلي فورماسيون. شنو هما لي فورماسيون؟ انا قررت نرجع للزوج، والله الاخوات الحمد لله راه مجموعه اتصلوا بينا وباقي الحمد لله حنا خدامين عليهم. نرجع اون فوا كترجعي بمحاميه، كترجعي بناس كتعرف توقف معاك وتعرف تهضر معاك، اش غدير ليا انا؟ ولادي غتقولي نفساني، انا خدمت عليهم نفساني، عطاتهم بسيكولوجا وقالت البسيكولوجا ولادي سونو بروبريو ترانكويل لي بوزيتيف. انت علاش باغي عندي؟ انا بالنسبه لي انت كسيرفيس شنو باغي عندي؟ ما عندكش حق. انا مشيت درت بسيكولوجا، درت افوكاتو، سديت البينالي، بديت الخدامه معاك في المينوري، كنسمع لك، كنحترم المواعيد ديالك، كنستقبلك. بغيتي تشوفي لا سكولا د ولادي شوفيها، بغيتي تشوفي هذه، شنو بقى كتسنايني؟ انا قررت نرجع لداري ونجمع ولادي، شنو تسني مني؟ لكن خصني نكون انا بيرسونا ان غامبا، مش نكون غير لا اول ما تجيني شي حاجه غنتخلع ونتحطم. علاش غنتحطم؟ الله يحسن العوان. انا كنقدر بزاف د الامهات، لان انا وحده منهم كنت كنخاف وكنت كنتخلع، مع الوقت فاش دخلت معاهم لداخل وسكنت معاهم وعرفت اختصاصهم، برمي هذيك غير موظفه ديال الدوله بحالي بحالها، هذيك نقولوا حنا راه مخلصه والصالح ديالها كتخدم على القصر، هي الهدف ديال القصر مش هدفها ديال بحالي انا الهدف ديالي الا كان داك القصر رجع لمو، هذاك هو الفضل عندي انا، هذاك هو والنمازي يرجع ولد الام ديالو، هذاك هو الربح انا عندي كجمعيه. كوين ديك هذا هو القيله الليله. سمحوا لي راه القيله طولت عليكم، حيت هذه راه حنا تبارك الله ما شاء الله درنا ساعه. الهدف من هذا الموضوع الليله قبل ما ديروا الشكوى، لان الشكوى درتيها او ما درتيهاش ضروري. كنقول الشكوى ديال 2014 و15 و16 راه ما بقاتش نفسها، راه ولات شكوى ديفيرسا، راه ولات هاد المسطره هاد الويله هادي من نهار دخلات راه قلبت علينا الدنيا. كنا حنا براسنا كنا كندخلوا مع الحالات وكنا كنسمعوا لهم وكنا كنديروا. دابا ما بقيناش قادرين. علاش؟ لان كيزيرونا بلي سيرتيفيكا ميديكا، كيزيرونا بان كيقولوا بلي ان دخلت في هذا الكوديتشي هذا خصكم يعني حنا الا القضيه كانت زمان كندوزي فيها شهر شهرين كتوصلي ريزولطات، دابا خصني معها 4 شهور 5 شهور ويا ربي نوصل. علاش؟ لان زيرونا بهذه الماده هذه، زيرونا بهذه المساطر هذه، لان هذه المساطر مش هما اللي حنا المسطره هما اللي حطوها. علاش؟ غير موديفيكاو القانون القاصر كان نفسه، القانون حمايه المعنفات كان نفسه، هما داروا غير هاد باش هاد الكوديتش هاد الماده الحمراء باش يسرعوا من انه ما نعطيكش فرصه انت فين تفكري، ما نعطيكش فرصه فين تنادم معاك الحال، نضربك بالزربه ونزيد نهزك ونزيد. هذه بالمغربيه ديالنا التعربي ديريكت، انا حدك تقصديني ما نعطيكش الوقت فين ترتاحي، ما نعطيكش الوقت فين يدخل عمك وخالك باش ينشوشوا عليك، خصني نضرب حديد ما حدو بقى سخون. شنو غادي ندير؟ شنو ديروا وانا غنعاونك وغندير لك. انا ما كنلومش، انا سونو chiara con tutti io non ce l'ho con nessuno. كنقولها بالعربيه وايطاليين معنا حتى اخوان ايطاليين كيهزوا الفيديو كيصيفطوه، ما تيهمنيش. يو ما عنديش ما خايفه من حتى شي واحد، نو باور دي نيسونو بركي الميو ستاتوتو كيحتم عليا نعطي المعلومه حقيقيه. الميو ستاتوتو come associazione ho il dovere di dire le codici come sono, non è perché sono pagata da qualcuno, non mi interessa nessuno. انا ما تيهمني حتى شي واحد، انا كيهمني حمايه القاصر، ما انتريسا المينوري come interessa voi ما انتريسا كمان. الكازو لا دونا نقولوا حنا زباليت ولا الطفل اباندونو دي مينوري، maltrattamento sul minore, violenza sul minore, violenza sessuale, violenza psicologica, violenza نقولوا حنا جسمانيه. ايو لا بريما تيميتو هزوه ديروا به اللي بغيتو الله يعاونكم. لكن كوم una associazione كوم una madre كوم una انسانه عربيه ودمي محروق على اولاد البلاد، نقول لك الكوديتشي اللي كيتسناك شنو هو. انا ما مضروباش ما واكله عصا ما حتى حاجه وانتي تصيفطيني للوبيطال ندير لك انا طريت جورني باش تجي نريحك نتيا، راه ما صيفطوكش باش انه باش يكحل عويناتهم معاك. نو اختي، راه صيفطوك باش يدخلوا لك الماده 69. الماده 69 شنو هي؟ هي الكوديتشي روسو. هاد الماده هذه اخطر ماده، لان هاد الماده هذه بداو كيديروا فيها اللي بغا. Perché deve fare il certificato? Io sono non ho nessuno
ما عندي حتى شي علامه فيولنسا، عندي فيولنسا فيربال، يعني عندي حاله نفسيه عايشها، عرضيني على بسيكولوجا، ديني بسيكولوجا. الوغ اختي الله يعطيكم الستر، قبل ما تدقوا داك الباب دقوا جمعيات، دقوا قنصليات، دقوا اللي بغيتو تدقوا الا داك الباب. معنا اخوات في لاكومونيتا تتقول لك اختي البارح قالت لك الله يعطيك السر كنتي غادي ديري اللايف، هضري لنا على العواقب، هو اللي هضرنا عليه اليوم. انا ما انا كنهضر دابا على الاخوات اللي هما سحبوا رجعوا للازواج ديالهم. من بعد اللايف ان شاء الله غنهضر على البنات اللي هما وصلوا لاكومونيتا واللي عطى الله عطاه. انا اليوم الموضوع ديالي هما السيدات اللي رجعتوا للازواج ديالكم، كيف ما رجعتوا للازواج ديالكم وكما مشيتوا نهار الاول بطريقه قانونيه، درتوا هاد لا سيريا هاد تشينكوي اللي قلت لكم قبيله، هاد 5 ديال الدرجات اللي شرحت لكم مع السيرتيفيكاتو لا دينونشا لا حركتوا فيها البوبليكو مينيستير، وحركتوا فيها افوكات، حركتوا فيها تشينتروتين فيولينسا، حركتوا رجعي بطريقه قانونيه انت وهي. خويا الاخت هذه اللي تنازلت على هذه المجموعه ديال الحاجات وعارف شنو كتسناها، هي عارفه شنو كتسناها، او مرات تكون ما فاهماش القانون ورجعت لك، ودير بعين الاعتبار، دير بدم الاسلام، جمع وليداتك، حيد خلينا داك الرجوله خليها الله يخليك بواحد القنت، خليو داك النخوه ديال الرجل العربي خليوها في هذاك القنت، لان الرجوله الا بغيتو تعرفوا حقيقتها شوفوا الناس اللي حيدوا لهم وليداتهم. شوفوا الراجل، انا كأم كيحز في عيني نشوف ولد بلادي كيبكي، انا كأم كيحز في عيني نشوف ولد بلادي متحطم، انا كأم كيحز في نفسي نشوف الزوج راجل تبارك الله طول وعرض واصل الارض. علاش؟ على خطأ، على حسن واحد النهار الشيطان وقع، هذاك الشيطان اللي وقع راكم. انا ما كنهضرش على الامهات اللي خلاص مشاو، انا كنهضر على داك الناس اللي بغاو من بعد داك نقولوا حنا النار رجعت رماد، رجعتوا لوليداتكم ورجعوا بطريقه قانونيه. انت ويا خويا غادي تقعدوا في الطبله وغادي تحطوا النقاط على الحروف، قلبوا لكم بعدا على محامي اللي قلنا قبيله ديال البينالي، شوفوا القضيه ديال بعدا الجنائيه فين وصلت، حيت البينالي راهم بزوج كيقولوا لك لا بينالي وحقا تتساليو مشوا المينوري، نو راه بزوجهم كيصبوا في طريق وحده، لان هذيك لا طلعات هذيك تاثر على هذه، الاخرى اللي هبطت غتاثر على الاخرى، كويندي راهم بجوجهم تابعين نفس ضدياتهم. الو نحاول بما امكن قبل ما ندق داك الباب نعرف اي خطوه غادي نديرها. انا ما كنلومش الاخوات اللي واكلات العصا، ما كنلومش الاخوات اللي معنفات، ما كنقولكمش ما تحملوش، الله يحسن العوان، الله يحسن العوان، لان كيكون كنقولوا حنا داك زواج ليله تدبيرو عام، انا بقيت كنلقى الزواج ليله مابقاش تدبيرو عام، انا خصو يديروا تدبيرو 3 سنين ولا 4 سنين باش تعرفي داك الشخص اللي غديري معاه الوليدات. واللي دارت وليد ما تحاوليش تزيدي اخرين، الا لقيتي بلي السلعه ناقصه نهار الاول وكتب عليك المكتب. قبل كانوا انا كنقولها من الناس اللي وحده من الناس، انا منكم، انا وحده منكم، قبل كانوا كتدخلي وكيعاونوا وكيديروا، حتى دابا باقيين كيعاونوا لكن نسبه قليله، دابا نسبه قليله. علاش؟ لان حنا ولينا كيقول لك الا تعيطي لصاحبتك تقولي راه دار غرقي لباه الشقف، هذه الكلمه الاولى عندنا حنا كمغاربه، وباحترامي الرجال وباحترامي النساء، غرقي له الشقف. انا ما كنعممش البنات، راه فين اللي مسكينه عايشه مع واحد دروغاطو كان قدام باه وامو صلاو الدين في المغرب، كيجي لايطاليا كيولي ما بقاش شيخ ولا يهودي، الشراب والدخان والعجب متعجب. علاش؟ لان الهيك كان ملاك وهنا الشيطان، وهذاك اخويا فاش بغيتي دير داك الشيطانيت راعي لدوك الوليدات، راعيو لوليداتكم، لان انا ما تهمني لا فيك ولا في هذيك ولا في الاخرى، انا كيهمني في دوك الوليدات، لان حنا كنعاودها وكل لايف غادي نقولها قبل ما نختم اللايفات ديالي، راه تيقول لك حتى الطاليان كيديو لهم الولاد سونو داكوردو، راه حتى الطاليان كيديهم ولاد، لكن الطالياني ما كيفقدش الهويه ديالو، الطالياني ما كيفقدش اللغه ديالو، الطالياني ما كيفقدش لي راديتشي الجذور ديالو. حنا كنفقدوهم علاش؟ لان حنا خصنا في ايطاليا نعيشوا مسلمين وفي المغرب نعيشوا طاليانيين. وعلاش علينا الاختلاف؟ علاش ما نكونش على طبيعتي؟ علاش ما نكونش على المبدا ديالي ونكون على حياتي انا كمراه او انا كزوج، نكون كيف ما لقيت حيت ولدي كنولي نعيشو دوبيا ناسيوناليتا. شنو دوبيا ناسيوناليتا؟ هو جا مسكين عايشه اصلا لان مغربي ايطالي، جا مكرفس معاه مدرسه غير باش الاندماج والاحتكاك نقولوا حنا الدراري تبارك الله فايقين، كيكونوا فايقين حتى كيعياو، وضروري ما كيلقاو شي عقبه دوك الدراري ودوك الشباب ولا المراهقه وكل شيء، وزيد لقى مو با مشادين. نون فا بيني. طولت عليكم الليله، ومره كنقول غنهضر بوقار وغنهضر باحترام، لكن فاش كنتمس الاطفال العرب بصفه عامه راه كتمسني انا شخصيا، كتمسني لان ما كنبغيش، لان حضرت عليهم وليدات مشاو قدامي ووليدات رجعوا قدامي وكنتاثر، لان للاسف كنوصل اخر المطاف
كنوصل لاخر المطاف. ذنب شكون؟ ذنب وحده صديقه شجعتها دير التليفون، او صديق شجعو، او عجوزتك، او عمتو، او اختو. زوجتوا ولدكم، زوجتوا بنتكم، عطيهم شويه اتساع، خليو داك العائله. الحاجه الحاج، راه كاين القانون ديال المغرب ماشي القانون ديال الطالين، ما يعاودولكمش الكذوب. حيت المغرب المراه لا غضبات كيمشي للفقيه ولا كتمشي شي حد كيجيبها هنا، واخا ترجع غترجع هي وهو غيرجعوا مكرفسين، غيرجعوا خايفين. واش كتعرف ان شحال من واحد ما كيرقدش خايف فوقاش تدق عليه لا الاسيستان في الباب تشوفوا. انا علاش نخاف من هذا الاسيستان؟ انا غادي نرجع للزوج ديالي قبل ما نرجع بطريقه قانونيه. اجي اختي الله يخليك، اتصل بالقنصليه، اتصل بالجمعيه، انا قررت نرجع. شنو غندير؟ غنديري افوكات اختي، ديري دكتوره نفسانيه، نتحرك نخدم على ولادي. اول خطوه ديريها خدمي على ولادك، اول حركه ديريها خدمي على ولادك، اول كارت غتعطيهم هي ولادك. نخدم على ولادي، مادام قررت نرجع للزوج ديالي نخدم على ولادي، نولي صحاب مع ولادي، نخرج نتسارى معاهم عقار عاد الماء، المهم نخرج عليهم مع ولادي، نركز على البريهيش اصغر واحد في الدراري نركز عليه، نشوف الالوان اللي كيستعمل. يعني هذا هو الهدف من هذا الشيء كله. علاش؟ لانني رجعت، انا نظرت الحكم العشره ونظرت الاسلام ونظرت امي سخطات عليا وبا سخط عليا ولا عمتي ولا اختي ولا عجوزتي ولا ورجعت وجمعت داري وجمعت وليداتي. راك ماكش في المغرب جمعتيهم، راك جمعتيهم هنا. مادام دخلتي عن طريقه قانونيه خصك ترجعي بطريقه قانونيه. نتمنى ما نكونش طولت عليكم. نتمنى كل فيديو كيتعطى، راه ما شحال من واحد كيدخل عندي من بعد اللايف تيقول لي اختي راه سمعنا وتخلعنا. ما تخلعوش، ما عنديش علاش نتخلع. انا قررت نرجع للزوج ديالي، غنرجع بطريقه قانونيه، غادي نتبع القانون، ما عندهم ما يديروا ليا. اعلى ما في خيلهم يركبوا، انا كنقولها ما هذا المنبر هذا، اعلى ما في خيلهم يركبوا. علاش؟ لان الا تبعتي المسطره كما هي، تبعت محامي وتبعت البسيكولوجا وتبعت درت كل شيء، عندهم ما يديروا ليا. كوزا ديري فاري، انت كدي موظفه كدير شغالك، وانا انا كندير شغالي. لان القانون يقدر يحكم على كل شيء الا على الامومه ما يحكمهاش. لان فاش يلقى داك الطفل معلق بمو ومعلق بالاب، ما عنده حتى شي سكوزه باش يهزلك داك الدار. تقدر هي تغرق لك الشقاف، يقدر القاصر يغرق لك الشف. لكن فاش كنوصل انا والمحامي ديالي وكنوصل بالشواهد ديال البسيكولوجا ديالي، وكنوصل بالشواهد انا وليداتي في المدرسه سونو برافي، وانا ما عندهم ما يديروا ليا. ما عندك ما ديري اختي، اش غادي ديري ليا؟ شكون انت اصلا باش ديري؟ انت موظفه. hai fatto il tuo lavoro, grazie, ma io ti ho fatto grazie mille, io non ti ho detto che non sono stata aiutata e devi ringraziare ancora. انا قررت باش نجمع وليداتي، غنجمع ولادي، غنجمعهم بطريقه قانونيه. هذا الموضوع ديال الاخوات اليوم اللي هما قرروا باش يرجعوا الازواج ديالهم، قرروا باش يجمعوا ديورهم، قرروا باش ينعلوا الشيطان. ولكن نحنا ما خصناش نلقاو ديما اللوم على الزوجه، لان القانون فاش كيجمعكم بزوج. القانون فاش كيجمعكم بزوج، لان فاش كترجعوا بزوج كتوليو كنقولوا حنا لا كابيسيتي جينيتوريال، المسؤوليه الابويه. شنو هي المسؤوليه الابويه؟ كتقسم 50 في 50. على غدا هاد 50 في 50 كيف ما قسمنا هاد المسؤوليه ورجعنا لبعضياتنا، خصنا نقسموا حتى المهام. شنو المهام؟ انت خصك تصاحب مع بنتك، انا خصني نتصاحب مع ولدي باش نتقسموا، لان البنت كتقرب من الاب والولد كيتقرب من الام. نتصاحبوا مع ولادنا. اجا ولدي كان كبير، نخرج شوف ولدي وقع المشكل، صار المشكل، اي عائله كتوقع الاخطاء كتوقع، نشرح لولدي، نكون واقعيه مع ولدي. صدقوني الدراري راه شنو نقولوا، راه الوثيق لا فيغورا، الوجه الحقيقي ديالكم نتوما كوالدين. لان انا فاش غادي نستدعيهم وغادي نسمع لهم او غادي ندير لا سينالاسيون لا سكولا، نقدر نديرها من حقي، لان هاد السيده داك النهار جات عندنا باكيه وشاكيه ودايز فيها. انا خصني ندير سينالاسيون لا سكولا غترجعوا الدراري، خصني نشوف داك الدراري كيف كومبورطامون ديال. سديتي عليا الباب ديال الجنائي وسديتي عليا كلشي عن طريق محامي، عندي طريق اخرى منين ندخل لك، انا ما عنديش مشكله، لان ولدي ريتو سكوزاتي كيدو سكوزا ولدي ريتو. الوغ شنو انا باش غادي انا ولدي نصيفطو المدرسه، قبل ما يدخل المدرسه نكون بريباريت كلشي. هذا هو الهدف ديال اللايفات ديالنا، الهدف باش تستافدوا وتفيدوا، ويعني ونحاولوا بما امكن تكون الرساله وصلت. هذا لافورو سيتيمانال اللي عشنا هاد السيمانه هما ديال الازواج اللي رجعوا للزواج ديالهم. ان شاء الله حنا كنخدموا معاهم عن قرب، ونتمنى ربي ما يخيبناش. لكن بغينا تكون عبره لاخوات اخرين. بغيتوا ترجعوا، رجعوا بمسطره قضائيه، خذوا لي فورماسيون. كاينه لا باجينا، كاينه قنصليه، كاينه مصلحه، كاين اخوات جمعويه. الحمد لله فيما مشيتي ايطاليا عندنا كل عام جمعيات.
الا عيطتي لبولونيا، انا عيطتي نقول لك عندنا وحده في بولونيا، تقول لك عندنا وحده في روما، نقول لك عندنا وحده في بيرغامو، في بادوفا. يعني الاخوات النشيطات الجمعويات الحمد لله الابواب مفتوحه في 24 ساعه، في 24 ساعه. يعني انا كنهضر على نفسي، ما كنجاوبش بزاف بحكم عندي اعمال اخرين شغاله فيهم، طرد الخبز هو بحالي بحال الناس، لكن كنحاول نعطي اللي قدرت عليه من الوقت ديالي. كنتمنى الرساله تكون وصلات. كنتمنى الاخت اللي كانت حطات لا دوموند قبيله تدخل تعطينا الرقم الخاص ديال الزوج، ولو انا راه جاوبتك هنا في الخاص، لان قلت لك بلي ان مادام الاخت تعرضت لمحاوله انتحار، يعني دارت محاوله انتحار، مش تعرضت عفوا، حاولت محاوله انتحار، يعني اصلا هي اللي هذيك لا كاباسيتي جينيتوريال غتفقدها سوبيتو. الامومه تحيد لها بالسوبيتو، ما يتيقوش فيها. ما كان حتى شي ما نقدرش نقول لك، لكن كنقدر نقول لك 1% ولا 2% ان تلقى شي محامي يديمونستري شنو بالسيرتيفيكا ميديكو ان السيده سوتو ستريس، ولا كانت عندها مثلا شي حاله وفاه او عندها شي حاله مرض او يقدر هذا المحامي يلعب على هاد لي كارتي. هذه انا وحده من الحاجات اللي نقدروا نلعبوا عليها. لكن الا كانت غير حيت مشكله عايشه مع الزوج معنفه او مكرفسه ودارت محاوله انتحار ومع القاصر، من حقهم ياخذوها. المره الجايه غادي يكون الاخوات اللي هما داروا لا دينونشا ومشاو لا كومونيتا، شنو هما العواقب ديال لي كومونيتا اللي دخلوا لها. ولا كانت شي اسئله اخرى، حنا في انتظاركم ان شاء الله. اي اسئله او اي حاجه حنا في انتظاركم. الليله طولت عليكم، كنشكركم كالعاده، وكنتمنى لكم ليله سعيده، كنتمنى من الله سبحانه وتعالى ان الرساله توصل. ما عنديش فيها حتى شي هدف الا باش ان نتلاقى في الشارع مع بنت بلادي ونشوف باقي وليدها معاها في يدها او بنتها معاها في جنبها. انا بالنسبه لي هذاك هو الفضل. انا فاش نلقاك في الشارع او واش نسمعك في التليفون ونسمع بلي ان الشمل تجمع، هذاك هو الفضل عندي انا كجمعيه، لان ما حتى واحد ما يخلصني، حتى واحد ما غيعطيني شي حاجه، وضميري كيحتم عليا انا نقول لك الحقيقه اش كتسناك. هذا هو اللي كيحتم عليا. تبارك الله عليكم البنات، ليلتكم سعيده وشكرا على المتابعه.